السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة من غرز الشتاء الجديدة، وغرزتنا النهاردة من الغرز المميزة الجميلة السهلة والبسيطة في نفس الوقت. غرزتنا النهاردة هي زجزاج الفرو، بتجمع ما بين غرزة الزجزاج وغرزة الفرو. أنا عارفة إن الغرزتين بالنسبة لكم بيكونوا محبوبين جدا، يعني غرزة الزجزاج من أفضل الغرز اللي دايما تسألوني عليها وبتحبوها قوي، وغرزة الفرو برضه كان عليها إقبال شديد جدا السنة اللي فاتت الحمد لله. فحبيت ان احنا نجمع ما بين الغرزتين ونعملهم في غرزة واحدة زي ما احنا شايفينها بطريقة سهلة وبسيطة. نقدر نستخدم فيها الخيوط السادة، يعني ممكن تعمليها القطع كلها بلون واحد، ممكن تستخدمي فيها خيوط ملونة زي ما انتم شايفين القطعة اللي انا عاملاها قدامكم. نقدر نستخدم فيها خيوط شنجا، بتكون حلوة جدا وجميلة، يعني هي حلوة في كل حالاتها بصراحة. طيب نعمل بيها ايه يا رندا؟ تقدري تعملي منها كوفية، تقدري تعملي منها بلوزة، تقدري تعملي منها بطانية بيبي، مفرش سرير، طاقية، شال مستطيل، بتكون في منتهى الجمال والروعة. زي ما احنا شايفين الغرزة بتاعتنا قد ايه جميلة، ولما كمان هتشوفوا طريقة العمل بتاعتها هتعرفوا هي قد ايه سهلة. طيب ايه الغرز اللي بنستخدمها في غرزتنا النهاردة يا رندا؟ بنستخدم غرزة العمود اللي بنكون بيها غرزة الزجزاج، وبنستخدم غرزة الحشو. مرة بنشغل غرزة الحشو بشكل طبيعي، ومرة بنشغلها مع غرزة الفرو، واحنا عارفين ان غرزة الفرو دايما بنعملها مع غرزة الحشو. زي ما احنا شايفين الغرزة بتاعتنا بتكون طبقة من غرزة الزجزاج وطبقة من غرزة الفرو، ونرجع نعمل طبقة من غرزة الزجزاج وفوقيها حشو بدون فرو، وبعد كده طبقة عمود بلفة اللي فيها زجزاج وطبقة الفرو. يعني زي ما احنا شايفين بتبقى فيها اكتر من مرحلة، بس كلها بطريقة واحدة، وهو سطرين بس اللي بنكررهم على مدى ارتفاعك للقطعة بتاعتك اللي بتشغليها. طيب عدد مضاعفات الخاصة طبعا بغرزتنا النهاردة، او العدد طبعا اللي هي الخاص بسلاسل البداية، بيكون مضاعفات رقم 19. بنفضل نضاعف رقم 19 اكتر من مرة، في النهاية بزود سلسلة. ده العدد اللي بشتغل عليه. اما طبعا عشان ابتدي شغلي بزود كمان بعد السلسلة دي 3 سلاسل، بس ال3 سلاسل مش من القاعدة بتاعتي، ال3 سلاسل بيكونوا ارتفاع غرزة العمود بلفة، وبعتبرهم اول عمود. فاحنا ممكن نقول ان هي مضاعفات رقم 19 زائد 1، وده الاساس طبعا والصح، وممكن نقول ان هي 19 زائد 4، لكن بنسيب منهم 3 سلاسل. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. انا هنا اشتغلتها زي ما انتم شايفين القطعه باكتر من لون، لكن مع بعض هنشغلها بلون واحد علشان ايه ما نتلخبطش ايه مع بعض، لكن هي بصراحه ما فيهاش اي لخبطه. هنشتغلها بخيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنسيب مسافة من الخيط، هلف الخيط بتاعي بالشكل ده حلقة على الهواء. داخل الحلقة بتاعتي بدخل وبلف الخيط وبخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية علشان تكوني مجموعة من السلاسل، وبتكون طبعا من مضاعفات رقم 19. بيكون عندك على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبسحبه بطرف الإبرة بين الحلقة دي، يبقى كده 1 2، نقول بسم الله في الأول وفي الآخر طبعا كده 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. برجع تاني بكرر بقى كمان 19، هكررهم مع نفسي وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده، ضعفت كمان 19 مرة كمان، يبقى كده مرتين رقم 19. في النهاية بزود سلسلة، ودي القاعدة اللي بشتغل عليها طبعا ايه على كل الغرز دي بشتغل عليها. طيب بعد كده برتفع ارتفاع غرزة العمود بلف اللي هو 3 سلسلة، 1 2 3. بسيب كام بقى من السلاسل دي علشان ابتدي يعني اكون الغرزة بتاعتي؟ بسيب 1 2 3، ده اول عمود عندي، ورقم 4 اللي اشتغلت فوقيهم ال3 سلاسل، وبسيب كمان رقم 5 لان انا ايه في الغرزة بتاعتنا دايما بسيب غرزة من تحت ايه فراغ ما بين العمود والعمود. طيب هنروح بقى لرقم 6 وبشتغل عمود بلفه. بشتغله ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط لفه واحده لانه جايه من اسمه طبعا عمود بلفه واحده، يعني بلف مره واحده على الابره. بقى معايا حلقتين. هدخل في الحلقه الخلفيه للسلسله، انا عندي طبعا حلقه خلفيه وحلقه اماميه، والمطب اللي ورا بدخل في الحلقه الخلفيه. هلف الخيط وهخرج. معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقى 2 بلف الخيط وبخرج من حلقتين. من فوق مش هاخد اي سلاسل، لكن من تحت انا دي اخر واحده اشتغلت فيها، هسيب واحده بعدها واروح للي بعدها واشغل كمان عمود بلفه. يعني دي اخر واحده هسيب دي وهروح للي بعدها اشتغل عمود بلفه. احنا كده اشتغلنا كام؟ 1 2، وطبعا الاولاني يبقى 3. الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، كده بقى معايا 1 2 3.
تاني بسيب سلسلة واروح للي بعدها اشتغل كمان عمود بلفة. اصبح معايا 1 2 3 4. هلف في الخيط وهسيب سلسلة واروح اشتغل كمان عمود بلفة في السلسلة اللي بعدها. اصبح معانا كده كام عمود؟ 1 2 3 4 5. دايما هيكون معاكي 5 على يمين الشغل و5 على يسار الشغل، ايا كان بقى العدد اللي بتضاعفيه. لازم يكون في 5 في البداية و5 في النهاية بعد ايه ما بتخلصي الغرزة بتاعتك. طيب انا دلوقتي كنت بسيب سلسله ما بين كل عمود وعمود في ال5 دول. المكان اللي جاي دوت انا مش هسيب فيه اي سلاسل، يعني هروح اشتغل. انا كنت بشتغل هنا مباشره، هروح لده على طول واشتغل 5 عمود بلفه في نفس الفراغ. ده 1 2 3 4 5. طيب كده خلصنا ال5 دول. هروح بردك للغرزة اللي بعدها واشتغل كمان 5. 1 2 3 4 5. بعد ما خلصت ال5 وال5 هروح مباشرة للغرزة اللي وراهم. انا كنت بشتغل اهي في الغرزة دي، بروح للي وراها على طول وبشتغل غرزة عمود بلفة 1 كده، 1 عمود. هسيب، يبقى كده ده اول واحد معايا. هلف الخيط من فوق، ما باخدش اي مسافات، بسيب غرزة واروح للتانية كده 2 ونعده معايا. هلف الخيط هسيب واحدة سلسلة واروح للتانية وبشتغل العمود رقم 3. هسيب سلسلة واروح اشتغل رقم 4 ومن فوق ما بناخدش اي مسافات يا بنات. هلف الخيط هسيب سلسلة واشتغل رقم 5. السلسلة اللي بعدها نلف الخيط نسيب سلسلة ونروح للي بعدها نشتغل العمود رقم 6. هسيب سلسلة واروح اشتغل رقم 7. هسيب سلسلة واروح اشتغل رقم 8. هسيب سلسلة واروح اشتغل رقم 9. بعد ما اشتغلت رقم 9 السلسلتين اللي جايين، يعني احنا اشتغلنا كام عمود كده يا بنات؟ بصوا بعد ال5 بعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9. اول واحد بيكون بعد ال5 ما باخدش سلسلة في النص مسافة، والاخير بعد منه بردك ما بسيبش مسافة، بروح مباشرة للغرزة اللي بعدها. ان انا اشتغلت دوت هنا اهو، هروح للي بعدها واشتغل 5 غرزة عمود بلفة كده. 1 2 3 4 5. الغرزة اللي بعدها خلصنا هنا 5، هروح للي بعدها كمان 5. 1 2 3 4 5. ارجع تاني بقى زي ما انا كنت بشتغل 5 عمود في بداية الراوند، زي ما قلت لكم لازم يكون عندي 5 في النهاية. اول عمود بعد ال5 بشتغله بعديهم على طول في السلسلة اللي بعدهم على طول كده. 1 هلف الخيط هسيب سلسلة وادخل رقم 2. هلف الخيط هسيب سلسلة وهشغل العمود رقم 3 في السلسلة اللي بعدها. هلف الخيط هسيب سلسلة وهدخل اشغل العمود رقم 4. هسيب سلسلة واروح اشغل العمود رقم 5، وبكده بيكون خلص معايا الراوند بتاعي رقم 1 زي ما احنا شايفين. بتبتدي تتكون معايا طبعا الزجزاج. القطعة دي اصغر من القطعة دي على فكرة،
هنا انا عندي كذا زجزاج، انا هنا بس عملت ايه زي ما احنا شايفين 2. طيب السطر التاني بكون فيه بقى غرزة الفرو. طيب غرزة الفرو بتكون مع غرزة الحشو، برتفع ارتفاع غرزة الحشو وهو سلسلة واحدة، وهلف شغل الناحية التانية. انا عندي حرف في زي ما احنا شايفين مكون من الحلقة الامامية والحلقة الخلفية وتحتيها فراغ. الفراغ ده هو اللي انا بشتغل فيه، يعني كل فراغ صغير، مش الفراغ الكبير اللي تحت اللي ما بين الغرزتين، لا بشتغل في الفراغ الصغير اللي تحت حرف الفي مباشرة. طيب ازاي بقى بنشتغل غرزة الفرو؟ بطريقة سهلة جدا وبسيطة. انا بيكون عندي على الابره حلقة، انا بتحكم بايديا يعني عندي ايدك دي طبعا بتحكمي بيها، بتمسكي الابره. ايدينا التانية احنا هنا طبعا معلقين الخيط على الصباع ده، وبمسك شغلي بالصباعين دول اللي هو دوت الاوسط والصباع دوت، وبعد كده دوت اللي بعمل بيه الفروه بتاعتي. طب ازاي يا رندا؟ هنشوف دلوقتي. معانا على الابره حلقة، هدخل اول فراغ اهو من تحت حرف الفي. شايفين صباعي الاوسط؟ بجيبه فوق الخيط وبنزل الخيط بتاعي بالشكل ده لتحت، وباجي بلف الخيط على الابره وبخرج من الحلقتين بتوعي الموجودين على الابره. كده عملت الفروه بتاعتي. طيب نكرر تاني. السطر بتاعي كله بيكون غرزه فرو، يعني حشو فوق كل الغرز اللي هتقابلني بلا استثناء. هدخل هنزل بايدي او بصباعي الاوسط دوت الخيط لتحت كده من فوق، هلف الخيط واسحبه من الحلقه دي. معانا كده حلقتين، هلف الخيط وهخرج منهم. تاني بكرر، نبدأ من الأول تاني، نكرر تاني مع بعض عشان تركزوا معايا في الجزئية دي كويس. آخر عمود معلش اتفك مننا، بنرتفع سلسلة، بلف شغلي الناحية التانية، بدخل الفراغ بتاعي، أنزل الخيط بتاعي زي ما احنا شايفين اهو، أنا بحاول بس يكون باين أكتر. ألف الخيط على الإبرة واخرج من الحلقه دي اللي تحتيها تحت حرف الفي. اتكونت معايا حلقتين، بلف الخيط وبخرج منهم. هخرج صباعي من الحلقه اللي هي طبعا الفروه دي، هدخل في الغرزه اللي بعدها، هنزل بصباعي الاوسط الخيط لتحت، ولازم تكوني واخده بالك طبعا من الحجم اللي انت بتنزليه، ايديكي هتحدده مع نفسها. بصوا انا اهو ثبت صباعي، سحبت بقى الخيط من ورا وخرجت من تحت حرف الفي، بقى معايا حلقتين زي اي غرزه حشو، بلف الخيط وبخرج منهم. هدخل الغرزة اللي بعدها، بدخل الاول الغرزة وبعدين بصباعي بنزل الخيط بالشكل ده للخلف وبثبت صباعي، ارجع الف الخيط على الابرة واسحبه من تحت حرف الفي، يبقى معانا حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم. ندخل الفراغ بتاعنا، ننزل الخيط، نلف الخيط على الابرة ونسحب من تحت حرف الفي، اصبح معايا حلقتين على الابرة، بلف الخيط وبخرج منهم. بكرر تاني، معايا حلقة، بدخل الفراغ بتاعي، باجي بالصباع الاوسط بنزل الخيط بالشكل دوت للاسفل وبثبت صباعي، بلف الخيط واخرج بقى من تحت حرف الفي، معايا حلقتين، بلف الخيط وبخرج منهم. زي ما احنا شايفين طبعا غرزة الفرو بتبتدي تتكون معايا من الخلف، وبكمل بنفس الطريقة دي بقى لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي. بفضل اشتغل غرزة حشو طبعا اللي هي طبعا بتكون غرزة الفرو لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني واحنا في اخر غرزة في الراوند بتاعنا، بنعملها في ثالث سلسلة ارتفاع. طيب قبل ما اخرج طبعا صباعي من الحلقة دي، برتفع بقى ارتفاع السطر اللي احنا هنشتغله وهو بغرزة العمود بلفة، وبكرر تاني السطر رقم 1 2 3 وبعتبرهم اول عمود بلفة معايا. بعد كده بخرج ايدي من على الحلقة دي، وبيبتدي بقى ايه يبان معانا زي ما احنا شايفين اهو غرزة الفرو بتاعتنا قد ايه جميلة وحلوة، وبتدينا طبعا شكل غني كده، يعني كده عامل زي الفرو، جميلة قوي. بعد ما ارتفعت طبعا اول 3 سلاسل واعتبرتهم عمود بلفة فوق الفراغ الاول، بسيب الفراغ رقم 2، يعني بسيب 1 و2 وبروح لرقم 3 وبشتغل اول عمود بلفة. هنا بنشتغل بقى مش في السلسلة، بشتغل تحت حرف الفي كالمعتاد. يبقى كده ده تاني عمود، هو نفس طبعا السطر رقم 1، ده اول عمود. تاني عمود رقم 3 بسيب فراغ واروح للي بعده اشتغل عمود، هسيب فراغ واروح اشتغل عمود رقم 4، هنسيب فراغ ونروح نشتغل في الفراغ اللي بعده العمود رقم 5. طيب بعد كده على طول مباشرة من غير ما نسيب فراغ هروح للفراغ اللي جاي واشتغل 5 عمود بلفة في مكان واحد. وزي ما احنا شايفين مكان الفرو ده بثبته بايدي كده عشان ما يتشدش معايا لفوق.
ده 1 2 3 4 5. خلصت هنا 5، هروح للفراغ اللي بعده. ناخد بالنا طبعا من الفروه بتاعتك ان هي ما تقصرش وما يكونش شكلها مشدود معاكي في الشغل فوق. هروح بقى للفراغ اللي جاي واشتغل كمان 5 عمود بلفه. 1 2 3 4 5. في اللي بعده على طول هشتغل عمود، يعني ما بسيبش اي فراغات، اللي هي قبل ال5 دول وال5 دول ما بسيبش اي فراغ. عمود، نلف الخيط نسيب فراغ ونشتغل تاني عمود، هسيب فراغ واشتغل تالت عمود، هسيب فراغ واشتغل رقم 4، هسيب فراغ واشتغل رقم 5، نسيب فراغ ونشتغل رقم 6، نسيب فراغ ورقم 7، بسيب فراغ واشتغل رقم 8، اسيب فراغ واشتغل رقم 9. المسافة ما بين كل مجموعة مكونة من 10 عمود، طبعا هنا 5 وهنا 5، بشتغل 9 عمود بلفة زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. طيب بعد ال9 بروح اشتغل هنا 5 وهنا 5، وبعد كده اشتغل عمود واسيب فراغ واشتغل 2، اسيب فراغ واشتغل رقم 3، اسيب فراغ واشتغل رقم 4، اسيب فراغ واشتغل رقم 5. في الحلقة الأخيرة او في الغرزة الأخيرة هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وبكده يكون خلص الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين. الراوند دوت مش هشتغل فوقيه فرو، هشتغل فوقيه غرز حشو بس فقط لا غير. احنا بنشتغل السطر الاول فوقيه غرزة الفرو، بعد كده بشتغل السطر اللي بعده عمود بلفة بس، وبعد كده اللي بعده غرزة حشو فقط لا غير، بعد كده سطر عمود بلفة اللي هو طبعا غرزة زجزاج، وبعد كده بكون غرزة الفرو مرة تانية. بنرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، بلف شغلي الناحية التانية. المرة دي بقى مش هنعمل غرزة فرو، فاذا هنشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة عمود بتقابلني. كل غرزة بشتغل فوقيها سنجل كروشيه غرزة الحشو زي ما احنا شايفين بكل بساطة وبكل سهولة. غرزة حشو فوق كل غرزة من الغرز اللي بتقابلنا لغاية ما نوصل، لازم ننزل تحت حرف الفي كامل لغاية ما اخلص طبعا السطر بتاعي كله. كده بكون خلصت الراوند بتاعي كله بغرز الحشو زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي بيكون تكرار تاني للسطر رقم 1. 1 2 3، الف شغل الناحيه التانية. اول فراغ اشتغلت فيه هسيب تاني فراغ واروح اشتغل هنا عمود واسيب مسافه واشتغل عمود واسيب مسافه واشتغل عمود لغايه ما بكمل 5. وفي الفراغ رقم طبعا اللي بعده الفراغ اللي بعده بشتغل 5 عمود وارجع الفراغ اللي بعده 5 عمود، وهكذا طبعا بكرر راوند نمبر 2 السطر رقم 2 بنفس الطريقه. هكمل وارجع لكم. وبعد كده في السطر اللي بعده اللي هو طبعا خاص بغرزه الحشو بشتغل غرزه الفرو تاني. بكده بيكون خلص السطر بتاعي اللي هو كان تكرار للسطر رقم 1. بعد كده بنبتدي نعمل السطر الخاص بغرزة الفرو. برتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، بدخل في الفراغ طبعا اللي تحت حرف الفي، وبالصباع الاوسط بنزل الخيط بتاعي للخلف بالشكل ده، والف الخيط على الابرة واسحبه من تحت حرف الفي. بقى لي حلقتين على الابرة، بلف الخيط وبخرج منهم. بكرر، بدخل الفراغ اللي بعده وبالصباع الاوسط بنزل الخيط بالشكل ده، الف الخيط واخرج. معايا حلقتين على الابرة، بلف الخيط واخرج منهم. بندخل تحت حرف الفي، بننزل الخيط بتاعنا بالصباع الاوسط، الف الخيط واخرج من تحت حرف الفي. بقى معايا حلقتين، الف الخيط واخرج منهم. وبالشكل ده طبعا بكرر الراوند بتاعي كله بيكون بنفس الطريقه زي ما احنا شايفين. وبنكرر بقى على ارتفاع غرزتنا كله زي ما احنا حابين نفس الطريقه. تقدروا على فكره السطر اللي احنا بنشتغل فيه بغرز حشو بس ان انتوا تشتغلوا غرزه الفرو بردك فيه، لكن هو المقصود من غرزتنا النهارده ان انا في مجموعه بشتغلها سطرين ما بشتغلش فيهم غرزه الفرو، ان انا ابين غرزه الزجزاج مره وارجع اوضح غرزه الفرو مره.
ده طبعا المقصود من الغرزه بتاعتنا. لكن لو حابين ان انتوا في كل سطر بتشتغلوا فيه غرز حشو وتخلوه كله بغرزه الفرو، ده طبعا يرجع لكم زي ما انتوا حابين. دي كانت فكره الفيديو بتاعي النهارده، اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.